تاع sport انت. الدار عيطوا لي يا خو، بنتي عيطت لي. واش حميد، يا حميد، ماشي ما حبيش ناكسبتي ولا تعرف باش ما يقولكش. خويا انت كريم، اسمع كريم. هذا وين كنت معك قلت لك ما تطلعني ما والو، خاطيني. صح خوتي، كريم حطها في الواقع، والله قسما بالله غير اكثر من المواقع. قلت لي نولي نلبس كيما هو. والله غير صح يا أخي. مش قاع نلبس لاكوست، مش قاع نلبس لاكوست. يا خو خونا كريم. حميد خونا. واش كامي؟ سمعتوني خاوتنا، دوكا اسمع باش ما نطولوش، خويا كريم. واش حبيبي؟ انت بارك الله فيك، انت يا نخلوك الاخر كاع ما نهضروش عليه كاع، كي انت كي صاحبك اللي كان معك خلينا منها. شوفوا خاوتنا، دوكا حميد اللي يحبوا vraiment يحبوا كريو لنا بنادم يكون عنده compte شباب، يكون انسان صادق ويخاف ربي سبحانه. انا ما نقدرش، انا الله غالب عندي la pression، و انسان يوقف اللي يقدر يحوسنا على دار. هذا ما كان خاوتنا، تبعوني مليح. هذا السيد حميد، خليك من الناس. مروش يعني عيان باه نروح نرقد يا خو. تسمع فيا؟ اسمع اي يا فارس. اه. هذا وليد خالي اللي كنت نحكي لك عليه دوكا. خلينا منه، رانا نهضروا في الصح، خلينا من الشعب، ارواح. نية هذا البنادم، والله غير نية، مازالو صغير ويلعب. كريم. واش نقول؟ اسمع، خليني نكمل باش نروح يا خو. يهضر هضر فارس. توزواج. يا حميد. اه. خليني تعبان يا خويا العزيز. اسمع. نروح سيدي، نتبع. دوكا نجي نقول لك وشنو، روح هذا هذا. تبعني مليح. دوك انا يا نخرج منها يا اخي، قلت لك انا راني تعبان وعيان. روح. تبعني مليح، والله غير الضغط عليا يا حميد. راني دوك معك. يطلع واحد اللي عنده compte شباب ويكون انسان صادق يجي يوقف معاك. كاين deux choses: يا تحبس المبادرة هذه يلمولك، ما تقوليش احنا نطلب ولا خلينا. تبعني. خلينا فارس، نهبط direct يا اخو، نغلق ال live ونهبط. اما لا كيف نديرو؟ يطلع واحد يجي عندك واحد ولا يكونتاكتي اروح. في privé. اروح اروح. ياك حميد؟ اروح. قول اخي انا تاع واقع ماشي تاع مواقع. يا فارس، شوف واتساب تاعك. السلام عليكم. normal. اخي انا تاع واقع ماشي تاع مواقع. معليش. يا فارس، شوف واتساب تاعك. يا فارس، اني جاي فارس اني. حميد يفتح live برا شريكي direct. المهم جماعة، فارس دوك هو يدبر راسه. خوتنا، نشوفكم على خير، تهلاو في روحكم. ميرسي حبيبي حميد. شوف واتساب تاعك فارس، شوف واتساب تاعك. اه. صح، طلع السيد، حاب يهدر يا اخو، حاب يقول كلمة، طلع. طلع مهدي، طلع، حاب يهدر. وين راه؟ بصح الا انت توري له كيفاش يطلعوا يا خو. يا حي، ونحن نلقاوه بسبب باش ما اسمه تيك توك تاعه. والله غير حميد هذا فيه النية على بالك والله. نية نية بزاف الانسان هذا. تشوف يجوا les occasions كيما هذو، انا دوك انا ولا غير هاد انا هذا وين كنا معاه، ولا غير نية بزاف، فاهم؟ والله تعرفت له كاع واش يدير يا خو. السيد بلا press، السيد tellement بلا pression ما باش واش يدير، راك فاهم؟ يا خو باك واش قال له السيد؟ ولا او يتيري برك، بصح حنا لازم نوقفوا معاه normal جماعه، وقفوا ما معاه. يعرفش والو، ما امي. يوري له تاع فارس، وري له. يا كريم يا خو، ما يطلقونيش الناس يا خويا، داروني انا نبيع فايس وندير، انا انسان على روحي، ما فهمتش كاع، والله ما فهمتوش ندير يا كريم كاد. معليش معليش، نعاون في سبيل الله يا يهضروا خو. فيك يا خو، ربي سبحانه راح ليه سيدنا يوسف المكلم تاعو، تكلم معاه باش يشكي له على الهضرة اللي هضروا فيه. ربي سبحانه تعرف واش قال له؟ قال له انا ويكفروا ويسبوا بيا، يسبوني. قال له واش حبيت normal. نقول؟ normal خو. ça veut dire ربي سبحانه يسبوه، ça veut dire هذا الشعب ما فهمتش. انا من الصباح عيط لي انسان كبير، قال لي يا فارس درت فيديو هبلوني، عاود نحيته après une heure، عاود طلع، قال لي دوك طلعوا دوك. قال لي انا قلت لك طلعوا. قال لي واش بك فارس؟ قال لك حاب تعاونوا normal. قال لي راك في بلادك وراك وطني وراك تضرب على بلادك وتحب بلادك وما عندنا الشك في الوطنية تاعك. قال لي ربي يعاونك. قال لي انت حاب تعيش هاك، تقدر تعيش، ما تزيدش قاعد. ما بعت ورده ولا شي حاجة باش يطلعوك يا فهمتني؟ معليش، معليش. معليش. ومن بعد كريم، خليهم بعد انا نهضر عليهم، بعد انا ندبر راسي. هيا ريق اللي طالع علاش راه؟ نروح يا خو، خلينا بعد هيا. ندبر خلاص. راسي. ما نهبط خوتي، هيا تهلاو في روحكم. راحك. قلت لكم انسان هذا بلا pression كذاك، فاهم؟ وقفوا معاه هذيك انا كريم. تلاقيته على بالي واش كاين وشنو. كريم، انت عندك واحد العام ونص ملي تعرفني. واش تقدر تقول عليا يا كريم؟ لا لا، راجل راجل تاع مواقف حبيبي. تربح. آية الله. صح كريم، ياك خوتنا، والله غير تعبت تعبت. اليوم تاني واحد.